مرحبا وكيف الحال؟ فقدان الحماس بالالتزام في حمية الكيتو أو حمية اللو كارب اللي هي قليلة النشويات من الأشياء اللي بتصير عند جميع الناس بغض النظر عن نوع الحمية اللي هو ملتزم فيها. فإحنا مش معزولين عن العالم من حولنا، مش معزولين عن الإعلانات المصممة لأنك تخليك ما تقدر تقاوم ما لذ وطاب من الأطعمة المدججة بالنشويات، والمصممة بأنك لما تاكلها تاكل أكثر ما يمكن بدون ما تقدر تقاومها. إذا أنت فشلت في الالتزام بحمية الكيتو وخرجت من الكيتو وفشلت في العودة إله وعمالك بتدهور بصحتك وبيرتفع وزنك وبزيد مع ارتفاع قيم السكر الموجودة بدمك، هاي الحلقة مجهزة إلك حتى تعينك على إنك ترجع للكيتو من جديد، حتى تقدر تسيطر فيها على صحتك وعافيتك وترجع على الطريق السليم. أكيد أنت عمالك بتحضر توقيع صحي مع سمارة وراجعين بعد الفاصل. اليوم بدنا نحكي إيش هي الطرق اللي من خلالها ممكن نرجع على الحمية بطريقة صحيحة، ومن خلالها ممكن نلتزم فيها كنمط حياة حتى نستمر لأطول فترة زمنية ممكنة. هنحكي كل ما يتعلق بهذا الموضوع بالتفاصيل حاليا. جيب ورقة وقلم حتى نسجل كل التفاصيل. أكيد في البداية اعمل شير للمحتوى حتى يستفيد أكبر عدد ممكن من الناس. اعمل اشتراك في القناة وتشغيل الجرس حتى أنت تستفيد، وأكيد اعملنا لايك وخلينا نبلش بكل التفاصيل. أول نصيحة حتى تلتزم وترجع على الكيتو المرة هذه وما تطلع منه لحتى تاخذ النتائج، إنك تسجل شو عمالك بتاكل. جيب ورقة وقلم، دفتر صغير، وبلش اكتب مذكراتك في إيش عمالك بتاكل. اكتب والله أكلت بيضتين وقطعة طماطم مع ورقة خس. ويفضل إنك تحسب السعرات والنشويات الموجودة في هذا الطعام، والتطبيقات كثيرة. واذا بدك تعرف سعراتك اللي بتحرقها في يومك حتى تعرف كم لازم تاكل، ادخل على موقعنا الالكتروني www.samaras.ketolife.com، موجود كيف تحسب سعراتك. المهم، لما بتعرف انت كمية السعرات اللي بتاكلها بتعرف ليش ثبت وزنك، لانه معظم الناس بثبت اوزانهم لانه سعراتهم عالية جدا، والاخرين بثبت اوزانهم سعراتهم قليلة جدا فبدمروا الحرق. النصيحة الثانية انك تحط دافع لك ومحفز يخليك تلتزم بالحمية. يعني إذا أنت مريض سكري مش غلط أنك تقيس السكري، بل بالعكس لازم تقيس السكر حتى تشوف ما أحسن وما أنجح التجربة في تحسين صحتك. إذا أنت دائما شاعر بالجوع بعد ما تركت الكيتو، استمتع بأنك بتوصل للرضا وبساعات الصيام. نزل تطبيق يحدد لك ساعات الصيام حتى تشوف قديش أنت صيامك في الأسبوع. إذا أنت تعبان شوف تأثير الحمية على قدرتك على المشي، سجل ساعات دقائق المشي اللي عم تعملها يوميا وشوف هل عم بتزيد ونشاطك عم بيزيد ولا لا. سجل بالميزان كم نزولك بالوزن وما تقتصر عليه، خذ المقاسات. الإنسان دائما بحاجة لمحفز، فشوف محفز يوصلك لنتيجتك. فلنفترض لبسة ما عم تدخل عليك، خلي الهدف الآخر إنه تلبس هذه اللبسة وتلتزم فيها بطريقة إيجابية. إذا بتحب الحلويات اعمل حلويات الكيتو، لكن مكان حلوياتك مش كل يوم، خليها كل أسبوع، كل أسبوعين، كل شهر، لأنه هي بتثبت وزنك. الشغلة الثالثة، الكيتو حمية لا تقبل الغش، فمجرد أنك تغش تطلع من الحمية وتدخل في الدوامة من أول وجديد. الشغلة الرابعة، غير البيئة المحيطة. ما بصير تدخل في علاقات تضلك مع علاقات وصداقات عمالها متمركزة حول الأكل. غير المكان اللي بتطلع فيه مع أصدقائك، ركز على الأصدقاء اللي بشكل عام نشاطاتهم الرياضية أكثر. تعرف على ناس بيعملوا رياضة، تعرف على ناس بطبيعتهم بيلتزموا فرضا في حمية الكيتو، خليهم أصدقائك لهم نفس الهموم، وبالتالي بصير أسهل عليك الدخول في الحمية والبقاء فيها، لأنه كل اللي حواليك بيلتزموا بالكيتو. إذا في عائلتك أصدقاء أو ناس عندهم سكري انصحهم على الكيتو، بصيروا هم سند إلك لأنهم دخلوا وإنت صرت المرشد لهم. أما النصيحة الخامسة إنك تلاقي طريقة تسلي فيها حالك غير الأكل. فمثلا الوقت الفاضي عندك اقرأ فيه كتاب، اقرأ فيه جريدة، اتفرج على قناتي على اليوتيوب، مارس فيه الرياضة. كل هذه الأشياء بتعبي وقتك، فلما تكون وقتك مليان ما بتتذكر الطعام، بالذات للناس اللي بياكلوا بس لهدف كسر الملل. كل ما تكون ملان انزل امشي. أما النقطة السادسة فهي عدم الشعور بالحرمان. انت التزمت بحمية الكيتو لسبب، لانه انت بدك تحسن صحتك، لانك لا تريد تناول النشويات، ما بدك تاكل اشي بيأذيك، ما بدك تتسمم.
ما بدك يصير عندك جوع مستمر، يرتفع السكر، ما بدك يصير عندك تلف بالاعصاب، في النظر، في القدره الجنسيه. انت عم توقف النشويات لعدم رغبتك في تناولها، وليس لانك مجبر على عدم تناولها، مجبر على تركها. عادي بدك تاكل نشويات، كل ما راح تأذيك اذا اكلتها مره في هالعمر، مره في هالشهر، مره في هالاسبوع، بس تحصل نتائج. اما انك تضلك حاسس انك محروم، ما بتوصل لنتيجه نهائي. اما النقطه السابعه، اتعود على مصادقه الخضار، فما تاكل وجبه بدون سلطه، لانه هذه السلطه لما بتمل اذا اكلتها ما بتوقف وزنك. وصادق اللحمه والبيض والدجاج والسمك، وهدول مش بس تصادقهم، لا يستطيع الانسان انه يعيش بدونهم، فهو حق شرعي ما تتنازل عنه ابدا. اما النصيحه الاخرى، فغير عاداتك بالاكل من خلال تغييرك لبعض الوجبات. يعني وجبه الافطار معظم الناس ما بيحتاجوا إلها، ايقافك لهي الوجبه هي ضمان التزامك في الحميه الى الابد. اما النصيحتين الاخيرتين، اول اشي ما تاكل الا وانت جوعان، ما تاكل عند الشعور من الملل، ولما تيجي تاكل كل باحتياجاتك كامله، بروتيناتك كامله، فيتاميناتك كامله، موجود فيها خضار، سلطه، ونوع في نوع الخضار اللي بيزيد من شهيتك عند تناول اللحوم. اخر نصيحه، انت عمالك بتحضر الفيديو اليوم، ابدا كيتو من الان، مش بانك تروح تاكل وجبه كيتونيه، بانك تاكل لما تجوع اليوم. وجبتك من الان لازم تكون كيتونيه. فكر ايش الوجبه اللي راح تاكلها بعد الفيديو لما تجوع. كل ما سوفت هي وسيله للفشل. بنهايه حلقتنا لليوم، شفت المعلومات بالفيديو مفيده، اكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومه اكيد خير، وزكاه العلم نشره. وما تبخل على حالك بانك تنضم للقناه وتكبس على اشاره الجرس حتى يجيك اول باول الاشعارات كل ما يخطر على بالي فكره مفيده لك. ما تبخل علينا باللايك، وبتقدر تنضم لعيادتنا بانك تكبس www.samarasketolife.com. واكيد تقدر تنضم لعالمنا الرائع بالفيسبوك، عالم سمارة كيتو اند فاستنج بلانت. تقدر تتابعني على الانستغرام والسناب شات، وبشوفك في الحلقات الجاي بمشيئة الله. مع السلامة وبأمان الله. باي.